سيدي وحق اللي رب الكون رحمة منزلة، سيدي وحق اللي رب الكون رحمة منزلة، نطلب من الله يعينك والظهور يعجله، مال ميزان العدل وانت اللي بس تعدله، وانت قادر كل يزيد بهالزمان تزلزله، واحنا كلنا وياك بس ما يرتفع صوت الحسين، واحنا كلنا وياك بس ما يرتفع صوت الحسين، ندري يوم الجمعة يومك وانت نور الله لنثق به، وفي الصباح ضيوف عندك نقعد ونجعلها ندبة، وانت مأمور بضيافة من يجيك وعنده طلبة، ونظرة منك يا ابو صالح تشفي للمظلوم قلبه، وانت تدري المنجرح منا يداويه الحسين، وانت تدري المنجرح منا يداويه الحسين، نندبك يا ابن الأطايب كل صباح وكل مسية، بجاه شالع باب خيبر وحمرة خدود الزكية، سيدي وحق اللي أضلاع بخيول الأعوجية، كسروها ولا رعوا حرمة رسول الله ووصية، وجاه زينب بنت علي المشيت بعد عين سبية، ونقسم عليك بشرفها وحبها لحسين الشوفية، بالله بالله لا تطول علينا واظهروا رجل برية، واطلب بثار الذبيح المعتفر فوق الوطية، وخلنا من خلفك النادي وحسينا وحسين وحسينا وحسين، ندري قلبك يا رجانة ممتلي هموم ومآسي، وانت ويا الألم قلبك توأم وروحك تقاسي، غايب وطول علينا وما نظن مثلها تناسي، عند أنصار وحبايب تنتظر عند المراسي، وشابح عيون اللي ينتظرك على دروب الحسين، وشابح عيون اللي ينتظرك على دروب الحسين، خذ أملنا وعطنا صبرك وامسح دموع انتظارك، سيدي وسجلنا بيدك من جنودك واختيارك، يومك ونورك وحشنا واحنا نترجى انتصارك، عجل ادركنا يا مهدي وما هو مقبول اعتذارك، نقسم عليك بصبر زينب واضلاع الحسين. وفضفض يا بعد اهلي يا حسين، الجروح اليوم توسع وترى ضرب العدو لو زاد ما يوجع، يقولون العقارب تقرص وتلسع، واذا سمها انتشر ما يرحم ويشفع، واحنا اللي يقول خل تقرص عقاربهم وخلهم يترسون جيوب ما تشبع، وخلهم يزرعون بكل شبر عفطي من امثال السعيد اللي يشبه الضفدع. الله أحفظه من القصيدة مرغوب. ارفع جبينك هلي بالأشواق ندة، وراسك لعند المجد والعلياء ودة، ارفع جبينك هلي بالأشواق ندة، وراسك لعند المجد والعلياء ودة، انت مو واحد سهل مسلوخ جلده، انت مو واحد سهل مسلوخ جلده، انت سيف وبالولاية انصبغ غمده، انت في هالزمن رعده، ايه انت فلته، انت نبته، حيدر بايده غرسها وتضحياته ورده وحده، ولنها تكبر فوق علت منه قدها ثمر اعطت يلا عده، انت طوفان واذا ما هاج شي رده، وانت اجمل قصر ففادي بشيجه، انت متوالي بابي الضيم فوقك غيم
يتنزل عليك الغيث منه وتشعر ببرده. انت واحد شرب حب المهدي في مهده وظل يلغف بعد يلغف بعد يلغف لين ما ينزل بلحده. طريق الحق عويص وموحشه دروبه وحل متروس ورطوبه، ولو حسيت بالطعنات هالنوبه ما ظن تعوفه، ولو تظل مقلقص الجنحان وتصير بمشده. صوتك يلعلع بوجه الجور بس حد بده، انت مو واحد يصعر للظلم والجور خده، انت واحد لو تروح الدنيا في درب وتسلكه بس تشوف المهدي في وين وتلحقه. احنا محظوظين لان نوالي ارباب الموده، نعشق المولى ابو السجاد والهادي النبي جده، وابوه المرتضى وام حليله حيدر الورده، واخوه الصبط والاطهار من بعده. هي انت احنا ما نتسول العزه ولا نطر الموده، هفكر افكاري وربيع الروح صفده، وامنع الركعه وصلاه الليل والسجده، كلنا نتوطى وترى الواحد الى الحفره مرد. احنا من سابع وسابع مستحيل يرجع الواحد منا خطوه واحده. ويش تبوي تبي كلمه راس وتعليها نعم، رايد تنام وتسوي لك من اطلاع سجم، يا ولد الناس خيط جيوبك ترى ما عدنا خرده. هي انت ازرع بوادينا فرعون وشمر وكومة يزيديين ومليارين جعجة، مستحيل نعيش في العتمة ولا صار الاسد للفار نوكر يرتجي وده. انت تقدر تستوي في الجوف غول وتزرع بوسطة نقيلة خوف، لكن تقدر تزعزع ولاءات اليحب حيدر كفو، والمكايد نار والمكايد نار. أوف صارت طفو. احنا سيدة ما احنا محتاجين رندة، احنا حتى الطفل من عندنا اذا ما فتح عيونه نعوده يقول الله محمد يا علي فاطمة، ينادي حسن يا حسين، بحر هالدار في جزرة يحاكي الليل ويصب الغدر ويصب الغضب زلزال في مده، يدك صدره وبموكب ابو اليمن جنده. احنا حتى الطفل من عدنا اذا ما فتح عيونه نعوده يقول يغى، يعني عبد الله انا ومحسن ورفضي من الصغر جدنا ليسوغى. يا غشوم الحقد فرغه باكر اطلع لك وتدري باي صبغه، احنا حتى الطفل من عدنا اذا ما فتح عيونه نعوده يقول الله محمد يا علي، نزرع بخدينا ورده مو دقده دقده. صلوات على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد.